الله الرحمن الرحيم. طبعا احنا نشكركم انتم، نشكر الكادر التصوير على قدومكم مدينة الحبانية السياحية، ونشكر المدينة السياحية بالحبانية اللي وفروا لنا كل الخدمات بخصوص معسكرنا التدريبي اللي هو يعد بداية لانطلاقنا للبطولة العربية اللي تكون بجمهورية مصر العربية. البطولة راح تكون تبدي يوم 6 وتنتهي يوم 14 من هذا الشهر. تضم البطولة العربية ثمان منتخبات عربية تقسمت إلى مجموعتين، مجموعة احنا المجموعة الأولى، احنا والسعودية وجيبوتي وتونس. إن شاء الله نتأمل خير بهذا المنتخب واللاعبين شباب، رغم أنه قلة الدعم للمنتخب، وتعرف المشاكل اللي حاصلة الآن بين الأولمبية ووزارة الشباب، هذا كله أثر بالسلب على استعدادات المنتخب، لكن بالنهاية احنا نشكر الأنبار ونشكر.